فيش عالدوام. فايق لما صغار، فايق لما راحوا. حبيب البحر ده روح حبيب البحر، سيف السنة دي هو الدواء، وياخدنا حبة الهوى ويا حبيب. هايات يا حلوين، كيفكن؟ شو اخباركن؟ قلت هلا بما انه نزلت عند اخي، اول ما وصلنا لعنده فورا عطى ميلا وسيلا كيسين هدايا. بالعادة يا اما لما بيجي لعنا يا اما لما بيجوا دغري فورا اول شي بيعطيهم الهدايا، ما بعرف ليش ما بيستنى ابدا. يلا ميلا متحمسة والله. انا اول. يا ميمو دقيقة شوي. لا هي خالو عنده هذا ال stand مثل اللي عندي، كتير كتير حلو لذيذ مشان نبين كلياتنا. ميرسي قصي، thank you thank you thank you thank you، كلك ذوق. اول شيء انا هي. Wow، هي مشان تحطي فيها المفاتيح. فيها bloopers. Wow، هي انت نقيتيها صح؟ ايه. هي اول وحدة. ايه. شوفوا الالوان، عن جد بياخذوا العقل الالوان. طيب ثاني وحدة. Wow، قربي قربي ورجيهم. فكرت انا نظارات. كثير حلو. هذا كان لازم لو كنتي لسه هون بدك تبقي قبل ما انه نسافر بهذا اليوم كنتي لبستيه على الاكل. يمكن وقت بطلع ال lunch. كمان ضوء، طلع. بيطلع ضوء؟ لا. هلا الشغلة الثانية، في شغلة سطحية. يلا ورجينا. ورجينا ورجينا ورجيني بسكويت تمام. هاي اللي تبع القرفة. Speculoos. ايه. ايوه. بتعرفوا وانا كثير بحبها ما مع القهوة. بعرف عن جد فيها القرفة، انتم أيه. بتحبوا القرفة؟ على فكرة كثير طيبة مع القهوة. Wow، انا ما بحبها. ثاني شغلة نفس طعمة اللوتس تقريبا. بس هي milk ولا شوكولا؟ هاي الشوكولا. Wow، هذا حرف ميلا صح؟ شو حلو. على فكرة وقت قلتي لي بدك تجيبي منه شو قلت لك؟ خالو رح يجيب لي. والله. بعرف كل سنة كل سنة كل سنة guys قصي براس السنة بيجيب لهم هدول الأحرف تبعهم الشوكولا. هداك اليوم كنا فايتين على المحل قالنا نجيب، فمشان ما ياكلوا كمية شوكولا كبيرة قلت لهم والله رح يجيكم على راس السنة من خالو شوكولا بحرفك وبحرف سيلا. يلا ورجينا شو كمان، هاتي. Wow، هذا بيطلع ضوء صح؟ هذا بيطلع ضوء. تسحبيها هاي وقفي اسحبي. ايوه. شو cute، كثير cute. هاتي ورجيني. Wow، شو ملون بكل الوان. ايوه. بيطلع كل هاي. وين بدك تحطيها سيلا؟ جنب تختك صح؟ تحسي هيك بالشتوية، بحسسك بالشتوية. أنا بتذكر الشتوية فورا وقت تشوفه. كثير حلو. ورجيني. يا هاي اللي بتحبيها انت كمان. نوتة. ايوه، baby نوتة. انت هيك بدك تطلع عن السكر. Proud نوتة. صح. يلا قربي قربي ميلا قربي ورجيهم بقيان شغلة، شغلة كثير بتحبيها، لك حاسني قلبي. Wow، هاي الشوكولاتات هدول كثير بحبون ميلا وسيلا كمان. ايه. بابا نويل. ايه بابا نويل. طيب ترجعيهم؟ ايه. تاخذي منهم بالبيت، okay اتفقنا؟ ايه. شكرا. هي هلا شو بنقول لخالو؟ شكرا. يلا هلا دور الله سرسوب. يخليك اياكم يا روح الروح. يا عيني، يا ريت كان عندي، يا ريت كان عندي هيك خال كل ما بروح لعنده بجيب لي هدايا. يا ريت. حبايب القلب هدول. يا ريت كان عندي نفس خالك، يا ريت. ماما يلا. عندك هاي، انا بحط على سلطة. Okay يلا سيلا قربي، سيلا قربي قربي ورجينا. تعال نشوف سيلا. يلا ورجينا سيلا. هاد اهم شيء لانه هي اكثر وحده علقت هذا الموضوع. بس حرف. انت اجت يمكن على حليب ايه فيتا شوكولاته. ايه انا كمان. Lekker hè? Ik vind dit ook lekker. Okay كمان حرف ال S. بس حرف سيلا. اذا هيك بتبقى بشوكولا. لا هي milk. وهي شوكولا كمان البسكويتة لذيذ. نفس السلسولة. Wow شو حلو. قربي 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 ورجيها. شوفوا شوفوا صار عنا اثنين. كثير حلوة. يلا ورجينا كمان. عندي كمان. Wow هذا مثل اللي بيقولوا له الملاك او هيك شيء، هي فيك تحطيها علقيها بشي مكان. شو cute. شو في لها تعالي وش. تعالي كل وحدة نعمل لها هالمرة اختلاف. ايه عن جد بس حلوة. نغير شوي يعني. فيها؟ يلا. عندي شوكولا مثلي. كمان شوكولا يا عيني. كثير بتمنى انا اكل شوكولا، بس صار من لما كبرت هيك واجا مين ياكل عني. حسين الشوكولا هذول مو طيبين، هلا هي تبعت الاحرف بيجوا طيبين. بس تتذكر قديش كنا ناكل شوكولا. بس الله. wow، انت وين تبعك ميلا؟ هي سيلا نقت اخر وحده سلسولي ما ورجتكم اياها، بس شوفوا شو حلوة. هي يوميتها اتصل فيهم وخلاهم كل وحده تنقي البرتقالة تبعها. مبروكين. هلا نحن بس ايه لانه بعرف سيلا ما بتحبها هي مو؟ لا سيلا ما بتاكلها. ايه صح؟ بيبي ايه ايه خلص يلا اصلا اكلين كثير. وقت كنا مصر وقت تتذكر جبت لها هي هي لا ما بدها منها. ايه بس جبت بس حزير حزير شو هلا بتشاركوا ايه بياكلوها هي اكلوا اكلوا هاي السنة اكلوا خير الله منها يعني اخر شيء طلعت ريحه القرفان من حقك علي، المرة الجاية بجيب لك وحدة ثانية. لا قلتي له شكرا لتوتو. طبعا بتبسطني. قلتي له ميرسي على الهدايا الحلوين. انا تلاقيني كدوتشي. قولي له ان شاء الله بنجيب لاولادك. يلا نجيب لاولادك وإلك. الله يخلي لي اياكم وتضلوا بخير ميرسي merci merci merci. طبعا اجينا لعند اخي اليوم، كنا بدنا نودي له اغراض، بدي اخذ من عنده اغراض. هي بتطلع ريحه. فهلا قايمين نشوف شو بدنا نعمل وبصور لكم بقية النهار ان شاء الله. اليوم في شغلات كثير، مروان اليوم عنده بشغله محتفلين، مو بس حلاقة. كمان اليوم عندنا المدرسة. اليوم؟ okay، لا اليوم مروان بشغله محتفلين، فلازم تحلق له. اليوم رايح؟ ايه اليوم بابا رايح. لحاله؟ لحاله طبعا. بدك تروحي معه؟ لا ماما ما بده يروح، هن قاعدين بس شباب. نحن بنعمل شغلات حلوة. لا لا نحن رايحين معه لبابا، بس على البيت وهو رايح على الشغل. ميلا مفكرة بدنا نروح. لسه فينا معنا وقت قاعدين. ليه مفكرة هي ضالين أنا حفلتي بتبلش 8، 8:30. يعني هيك خالو عم يقلعك على بكير. فلسه في معنا كم يعني ساعة؟ أو خليك تروح معي على المدرسة. لا نحن ما فينا بدنا نطلع بكير أصلا. وبكرة بتروحوا. يلا لنشوف guys، ورجيني سيلا كيف طلعتي. wow شو حلو. ميمو شفتها لميلا سيلا؟ ايه بس طالعة بتاخدي العقل بتجنني.